فهمتي محمد؟ هكذا دوك منا يطلع عنا ال live ومن بعد ندوروهم من جهة الكاس. بسم الله يا ربي. اوه بابا تعبه على بالك، والله لا تعبه. بيت vider حانوت complet، في حانوت complet vider، تحولوا من هي تطرحوا من هي وتعاود في نص ساعة كاع même pas. بصح حضروا فيها رجال الله يبارك، واش حضروا فيها الرجال بسم الله ما شاء الله، حضروا فيها الرجال بسم الله ما شاء الله. هاتي يطلع لنا ال live برك، راني خايف تعب هذه كلهم بعد ما يطلع لكش ال live يا يقعدوا في مية. يعني هذه اللي خايف منها محمد خويا، اقسم بالله كيف نحكيك والله هذه هي اللي راني خايف منها، من الباقي ماني خايف من حتى حاجة انا. تاع البيع تبيع ما تبيعش نقسموا على ربي، فهمتني؟ راني خايف تعبه هذه كل باش سيكيناها وسطاليناها وحولنا لها محان ودرنا من هي، ومن بعد ما يطلع لكش ال live بسم الله ما شاء الله. الليمينارك الاركوبال français، français d'origine، بقبوقي بقبوقي الحلوف يا فرنسا يا شيخ، فرنسا فرنسا واش تخدم ابني شو الله يبارك بسم الله ما شاء الله. احسن كاس في العالم واحسن، اسمع اي اسمع، واحسن زجاج في العالم. هذا نديروهم هكذا باك تبان لي الشيخ، لا روح خليهم لهنايا. بسم الله خاوتنا دبروا ريسانكم الله يسير، طلعوا لنا ال live، دبروا ريسانكم طلعوا لنا ال live على قد ما تقدروا، كثروا لنا ال partage بسم الله ما شاء الله. دوك تسمعوا اسعار خاوتنا بسم الله ما شاء الله. خاوتي الحاجة الحوايج هذو اللي راح نعطيهم كامل، شوفوا معايا مليح، تبعوا معايا مليح، وكلش راهو كاين ب la quantité، كاينه حاجة واحدة اخرى خاوتي راهو كلش ب la quantité. هذه السلعة اللي راح نوريها دوكا خاوتي، شوفوا معايا مليح بسم الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك بسم الله ما شاء الله. البلارات ليمينارك واركوبال كامل français خاوتنا، français d'origine made in France تاع بيت باريس. كثروا لنا ال partage خاوتنا. كاينه حاجة اخرى راهو كلش بال quantité خاوتنا، يعني الناس اكل تدي باذن الله والناس اكل تلحق بسم الله ما شاء الله. خاوتنا ال quantité راهي كاينه، راهي تكفي الجميع. واش صرا هذا؟ شكرا خلعتنا يا عبو فرنسا، خلعتنا. ارواح شوف لي كيف تفتح هذا، شوف لي les couleurs، est-ce que كل couleur بكاس ولا six couleurs. اجبد لي كون جبتوا لنا هذا، اجبد لي 6 les couleurs وخ 6 les couleurs. روح روح ريقل بابا، ريقل ريقل بابا عزيزي، ريقل بابا عزيزي. هم الله يبارك ناشطين، هم قاعدين يبارطاجيو في ال live. نبداو لكم خاوتنا، نبداو لكم منين نبداو؟ من هي حمودي les prix ماركيت يا اخي، والله درت لي غير تيكيات مش مشكل. نبداو لكم خاوتنا بال service هذا بسم الله ما شاء الله. service 6 pièces، عندك 6 كيسان مدام كيما هكذا، وعندك الطاس تاعو هذا خاوتنا راهو ليمينارك، ها ولا marque ليمينارك خاوتنا français بسم الله ما شاء الله. 6 pièces، 6 pièces خاوتنا، هذا prix 210000، ال prix تاعو خاوتنا 210000. couleur 2 3 4 5 6 هكذا خاوتنا، كل couleur راه وراه كيما نقولوها بغدوه النظام خاوتنا والفوضى ما كانش باذن الله تعالى. ال quantité قلنا لكم راهي كاينه، راهي تكفي الجميع باذن الله، والناس الكل تدي وتستفاد هكذا خاوتي. عندك الكاس وحده راه كاين، اللي تحب تدي كاس وحده تاع هذا الموديل هذا، الكاس وحده خاوتنا راهو كاين ب la quantité. السعر تاعو قداه راه حمودي ال prix تاعو لهنا هذا ما كتبتليش 125 125 125 في الليل هي وين؟ او كاين في الدخلة الثانية كاين خاوتنا 125 في 6 هذا الكاس. نجيكم لهنا للطاس، طاس خاوتنا هذا la marque اركوبال français خاوتنا كالعادة français. هذا قداه 70000، 70 ولا 75؟ 70 خاوتنا، 70000 حجم كبير الطاس هذا ب 70000. هذا مكتوب 120. 120 خاوتنا مش 125، سمحوا لنا 120000 120 هذا 120000 خاوتي. ال service تاعو كيما نقولوا 6 pièces 210000. عندنا الطاس هذا منا 70000 70. عندنا هذا شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله 75000. وعندنا خاوتي هذا بسم الله ما شاء الله، هذا كاين منو la quantité خاوتي فيه deux couleurs، شوفوا معايا مليح فيه couleur هذا يصلح لحاجة حامية كما نقولوا حليب ولا تاي ولا قهوة، ديري فيه واش حبيتي مدام. هذا وكاين هذا فيه deux couleurs، شوفوا معايا مليح فيه deux couleurs. السعر تاعو قداه 110. هذا شيخه شوف لي ترى 110000 خاوتي، هذا 110000، هذا 110000. هذا يصلح لحاجة سخونة حامية كما نقولوا حليب ولا. Tisane ولا قهوة ولا تي، ديري فيه واش حبيتي. هذا 110000. الاسعار خاوتنا هذه راهي اسعار القديمة خلاص، بديروا حسابكم. هذه راهي سلعه جديدة دخلت غير اليوم، غير اليوم خاوتنا. لحقتنا الصباح، ما قدرناش كيف نطلعوها، كان عندنا الغاشي وكان ما عندناش وين نحطوها. المهم مش مشكل. هذه قد حمودي خاوتنا؟ 3 pièces، واحده، زوج، ثلاثه، 140، 140000، 140000. Les couleurs خاوتي، راهي فيها couleur، زوج، ثلاثه، اي فيها trois couleurs. حمودي جبتونا غير زوج. Trois pièces خاوتنا، فيها الكبيرة وفيها ال moyenne وفيها الصغيره، في ثلاثة ب 140 الف، كي العادة la marque ليمينارك. نجيوكم للغرفة والفناجل، بسم الله ما شاء الله. مادام عندنا لهنا يا ال live ما طلعناش غير 315، ياو 315، زيدوا كثرونا ال partage، مازال كاين الخير ومازال كاين الخير. دبروا لسانكم، لازم تكثروا لنا les commentaires وال partage. يلا يا جماعه، نجيوكم لهنا للغرفيه وفنجان خاوتي، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا هذه 24 pièces تباع كيما نقولوها هكذا، تفهموا هكذا، تباع ستة فنجان وستة غرفية ليمينار خاوتنا كي العادة ب les sous-tasses تاعهم. هذه قد قلنا؟ 390 خاوتنا، 390 الفقده مع بعضهم، 390، la marque ليمينار. عندنا في الاركوبال في المشرشفه كيما راكم تشوفوا فيها، عندنا ال couleur هذه جاية في ال rose. دوك نروح لكم لل shop، دوك تشوفوا ال shop تاعها. ال couleur 140 خويا، هاي marquée لنا، بسم الله. هذه ثاني كي العادة خاوتي 390 الف، 24 pièces، يعني 24 pièces. هاي كيف تجي خاوتي، بسم الله ما شاء الله. Voilà ال motif هاي كي دايرة ال motif تاعها، 390، 24 pièces. عندنا ال couleur هذه، couleur deuxième تاعها، شوفوا كي دايره، بسم الله ما شاء الله. شوفوا couleur deuxième تاعها كي دايره. ال quantité خاوتنا راهي كاينه، ركزونا على ال quantité، راهي الناس الكل تدي باذن الله بربي ان شاء الله، ما كانش اللي يجي يقول لك ما ديتش. المهم ارواح تشوفكم خلطتونا هذه وليدي، هاي تخلطت شوية لهنا في اللغة. عاود قلب لي هذه، ديرها مني، الله يحفظك خويا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا 24 pièces كي العاده، 12 منا و12 منا، كيما نقولوها ست غرافه bien ب les sous-tasses وست فناجل bien ب les sous-tasses هكذا خاوتي، 390 الف. نزيد نجيكم لهنا لل chauffe. ال chauffe خاوتنا ثاني la marque اركوبال français كي العادة خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. كاين هكذا وكاين هكذا، 6 ب 150 الف فقط، 6 ب 150 الف، يعني كيما نقولوها 25 الف القطعه، 6 ب 125، français خاوتنا، مو تاع la Chine، مو تاع مصر، مو تاع الجزائر، مو تاع تونس، مو تاع موريتانيا، مو تاع حتى بلاصه. بسم الله، هاي الله يبارك الهضرة يا وليدي. شوفوا الله يبارك، قد عندكم ما شفتوش الكاس هذا، قد عندكم ما شفتوش الكاس هذا، بسم الله ما شاء الله. خاوتي couleur، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، six pièces. هذا يجي كل واحدة ب couleur خاوتي. قد درنا رسوم هذا، شوف من هي 125، هو هذا زي بعضهم هي. وعندنا خاوتنا في الطويل تاعو، شوفوا كاين هذا الشكل هكذا وكاين الشكل هكذا، باش تعرفوا خاوتنا. ها الله يبارك تاع ضياف خاوتنا. بسم الله ما شاء الله، روعه كي العادة ليمينار خاوتنا، هذه كامل français اللي عندنا حتى دوكا خاوتنا كامل la marque ليمينار. Voilà عندنا هذا خاوتي 125، وعندنا كيفو هو في ال simple، كيفو هو في ال simple، ما فيش كيما نقولوها لتحت ب les couleurs. هذا ب 100000، 100. وعندنا هذا ثاني كيما هذا خاوتنا وهو في ال simple، السعر تاعو ثاني خاوتنا 100000 هكذا خاوتي، 100 100، الله يبارك، بسم الله. قلنا هكذا 6 ب 125، هكذا 6 ب 125، هكذا 6 ب 100، هكذا 6 ب 100. عندنا اللوز هذا خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، روعه روعه هذا خاوتي، بسم الله ما شاء الله، هي بزاف. هذا ليمينار ثاني خاوتي 6 ب 125. عندنا هذا les prix تاعو وين درتو حمودي؟ 80000 خاوتي. كاين موديل هذا 6 ب 80000. وعندنا تحليب يصلح للحليب، إيه. هذا وقاد كيما هذاك تاع ايه خاوتنا، هذا incassable يصلح لحاجة سخونه، تشربوا فيه الحليب ولا تشربوا فيه اي حاجه، 6 ب 80000. عندنا هذا كيفو ثاني، ها موديل اخر هذا ما فهمتش لما جبدولناش حبه برك. المهم ماشي مشكل، ويبان normal معروف هذا، كان من قبل كاين. خاوتي ال live خاوتنا راه ما طلعش طول ال live، يعني كيما هذا 451 واحد يتفرج فقط، 451 واحد يتفرج في تعطيم الاسعار قليله. زيدوا كثروا لنا ال partage خاوتنا وكثروا لنا les commentaires، بارك الله فيكم. خلينا نكملوا لكم نعطيكم واش كاين واش ما كانش. خاوتي هذا ثاني ال prix تاعو راه affaire 70000، هذا 6 ب 70000، 6 ب 70. لميمه عندنا هذا. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله كي داير luminaire كي العادة خاوتي، روعه روعه روعه. 95 فقط، هذا 95. وكاين الشكل هذا، شوفوا الله يبارك الشكل تاعو كيف داير خاوتي هذا، الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه. 95 ثاني خاوتي، 95 روعه وما شاء الله. نجيكم دوكا لهنا الغرفيه وفنجان خاوتنا، الكمية الاخيرة قاتلنا كرتونة ونص، كرتونة ونص فقط 170 الف. ستة غرفة وستة فناجل ب 170، ستة غرفيه ستة فنجان ب 170. عندنا منا خاوتنا ال transparent، الكمية راهي كاينه، السعر تاعها 115 الف، ستة غرفيه وستة فنجان ب 115 الف. عندنا الغرفة حموديه، قول له قعدت لك كرتونة في ال stock من هذه، روح خرجها طرح هنا او خلاص ما بقاش، جيب لنا كرتونة، بقات كرتونة في ال stock لي منا، هذا تاع الحانوت ماشي stock لي من هنا. خاوتنا 75 في 6، هذا راه تاع حاجة سخونه، tisane، امورات كلش الله يبارك. La casse ما تلقاوش فيه، المشقوق المفرم ما تلقاو فيه والو، سلعه نظيفة كما نقولوها، هذه سلعه نظيفة تاع مصر خاوتنا، 6 ب 75 الف. لا اله الا الله محمد رسول الله. نزيدو نجيكم لهنا القصعه خاوتنا، واش تبقى لنا؟ الكمية الاخيرة اللي كانت في stock رانا جبناها، بقات لنا تاع 115 وبقات لنا تاع 160. هذه راهي ما بقاتش تاع 85، قعدوا ربع حبات فقط، هذه راهي ما بقاتش presque، بقاو ربع حبات. عندنا البلار هذه رانا زدنا عاودنا وفرنا لكم منها وطرحناها خاوتنا كيما راهي. 4 pièces ب 55000، 4 pièces ب 55 خاوتنا. فيها deux couleurs، فيها ال noir كيما هكذا marbré وفيها بال blanc. هذه راهي affaire و bonne affaire، السعر تاعها 55000، كانت تدير 88 جمله، شريناها solde رانا نبيعوا فيها solde، بعناها جملة بالكراتين، بال10 كراتون بال20 كرتون، بعتها ب 55000. هذه ثاني كيف كيف بالكراتين، بعت منها الله يبارك بسم الله ما شاء الله بال10 كراتون بال20 كرتون، بعتها كيما هكذا 6 ب 75000. هذه coupe-glace هذه خاوتنا 6 ب 75000، وراهي قريب تخلص خاوتنا، خيركم على بالكم. جبنا منها الله يبارك بسم الله ما شاء الله حوالي 500 كرتون، وها واش تبقى منها، وبقات لنا زغبه في stock من هيه، وصلت على نبي الحبيب، يعني اللي دا بصحته واللي ما داش طفرت فيه كي العادة والعوايد. عند تعطي الاسعار اللي تعطل شوية رات عليه ال service. ها واش بقى لنا خاوتنا، بقاو لنا الحبات الاخرين هذو، وهذا ما كان. نزيد دوك نروح لكم من هنا يا ربي، او تي 20000 خلاص، بقاو غير هذوك الحبات ديالنا مسكوت ب 100. فرغوا لنا تريكو خلاص تاع 50، فرغوا تريكو تاع 50. بوني سامحني دقيقة برك بابا العزيز، دقيقة برك اقرب له واش يحوس منا ولي لي بوني، دقيقة برك. دوك حمودي حوسي لي حمودي دوك يريقلك، ولي لي منا تشوف دقيقة بوني. بسم الله يا ربي. نجيكم لهنا خاوتنا، كاش هذا ثاني راه promotion، كان يدير قد كان يدير هذا 135، 135 جملة. هذا خاوتنا كان يدير 135 جملة، ولا يدير دوكا 85000، 85، يعني راه ولا السعر تاعو القديم. ال quantité خاوتي راهي كاينه بسم الله ما شاء الله، quantité كبيرة. هذا الموديل ثاني شوفوا معايا مليح، هذا في ال simple تاعو كيفو، هذا تاع الترك خاوتي كيفو هو في ال simple. السعر تاعو قداه السعر تاعو حمودي؟ هذا 70، 70 درنا له 70000. الكاس اللي جبناه الصباح واش تبقى منه خاوتنا تاع 85. هذا الموديل 85 في 6، وهذا الموديل وهذا الموديل هذو 85. هذا واش بقى لنا ال quantité راه ما بقاتنا، جبنا منهم الصباح الله يبارك بسم الله ما شاء الله quantité. هذا واش تبقى لنا. زيد نجيكم لهنا الميزان، la quantité راه كاينه، السعر تاعو 55000. عندنا هذه تاع المكسرات 125000 quantité خاوتنا، راهي جات منها quantité بسم الله ما شاء الله. حمودي اروح بدل لي ال prix تاع هذه حمودي 175000، هذه 175، هذه 125 خاوتنا، حجم كبير. هذه تاع مكسرات ولا تاع dessert كما نقولوها، تاع تحلية خاوتنا ولا تاع fruits ولا روعه، اي حجم كبير. الاخرى تاع لهنا تاع السيراميك. نجيوكم لهنا هذه خاوتنا راهي promotion، بعناها حتى ب 200 من قبل. هاي كيف جاية خاوتنا تاع الزجاج لهنا الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه. السعر تاعها ثلاث قطع كيما نقولوا 3 pièces كيما هكذا ب 175000. عاود درتي كي دايرة 175، كنا نبيعوا فيها ب 200 واش خاوتنا، ها ال 200 هي مازالت ما تفاصلش. المهم راهي ب 175، راهي promotion خاوتنا. ال verre ballon خاوتنا هذا السعر تاعو 85000، هذه درنا لها ال solde، ها واش بقى منها 50000. وعندنا هذا المثرد الثاني يدير له ال solde حمودي 60000. هذا المثرد هذا حجم كبير خاوتنا، هذا حجم كبير ب 60000. عاودوا له prix تاع هذا ديروا 60 برك، هذا ما كان. الفخار خاوتنا القصبة راهي متوفرة، البوبيطات والبرم. هذا عزيز شنو؟ يلا مريض طول. منين البلاصة هذه؟ اصبر راني جاي، اصبر يحكي معاك. لميمه مدام دقيقة باك ولي لي منا باك راح نعقب هكذا باك خالتي، وسمحي لي لميمه. خاوتنا من الاواني ها واش كاين خاوتنا، واش راهو كاين راهو قدام عينيكم، راكم تدخلوا تلقاو كلش بال prix. عاودي لي prix لهنا حمودي. عاود ديري prix للطبسي اللي طرحنا دوكا، عاود ديري prix تشوف عاود. المهم خاوتنا كل خير تلقاو متوفر، مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.